يا الشعب راه كاع راقد. وساكن. والو. Imaginez الشعب راه راقد وينوم في روحو راقد، تسمى رقده double détente، غير افطن في المنام باهي ينوض. اسمع، جاتني فكرة تاع normal، على بالك انا نروحو نفطنوهم هيا. قول والله. اقسم بالله. صح كي يقولوا انتم ماشي normal مهابل، تفطن واحد فطن. والله صح. ما نقول لك. اني خايف الا توليت normal انت يا بابا ما تجيش تهضر معايا، على بالك. صار عليك والله غير راك تدور في ال normal، ما تحفنيش ولا غير راك تدور في ال normal. Normal. بيلي مهبول. هاك انت يا فقت، حاب يقول انت لي normal. لا ما فقت ما والو، نقجم معاك واش بك راني نقص. اخلص او نروحوا نوضوه ندير لك بخاطرك. راني نحس راهي جاية واحد الشتا هذو الايام. ان شاء الله. غير الارض تولي تقول الحمد لله راهي مشتاقة مسكينه الارض، على بالك. والله. اسمع، وش زعما تصب الشتا وما تلقاش الارض اللي تلاقيها، وين تروح؟ الشتا تروح على البحر. البحر وكي تعمر بالشتا البحر وين يروح؟ ما كان من les questions تاع normal. هيا هيا دي تولي normal، على بالك. والله.